فلان؟ قلت له انا ما ضاربت مع حتى فلان. واش ضاربت مع فلان؟ قلت له ما ضاربت مع حتى فلان ومنا. طيب الشيخ قال لكم الاحتراف يهضر معك 3 تاع الصباح. لا، وتهضر انت تطلع cinq joueurs. ومن بعد وهاو الاحتراف. ومن بعد قال لي، من بعد تعيط لي كاروف، قال لي يا ودي، قال لي يسحقوك في الفريق. لا لا، قال لي يا ودي، هي شوف، هي من الاول شغل بدات تسطر. انا شغل كي وليت للدور عرفت باللي تخدم l'affaire. تطبخ. بدا يقول لي شوف، يقول لي انت normalement راك معانا، كي شغل ديسيناو بلي هو entraîneur. قال لي راك معانا، قال لي من نهار الاثنين نديروا réunion ونشوفوا. ومن بعد يقولوا لي تروح لفرنسا، ومن بعد تروح للترك، شغل مسلسل، تروح فرنسا ومن بعد. ما انت فهمت باللي راك غير فهمت انا باللي شغل رايحة رايحة تروح. صح، باش نافونسيو شويه، ومن بعد انت؟ ومن بعد عيط لي كاروف، قال لي يا ودي، قال لي شوف، قال لي تاخذ رايي، راني نهضر ولا يسمع الى راني زدت كلمة يهضر. قال لي شوف، قال لي تسمى انايا، قال لي تسمى نكون صريح معاك. ما يسحقوش. 3 تاع الصباح، نزيد نعاودها لك باش. 3 تاع الصباح. اه، 3 تاع الصباح. قال لي اسمع، قال لي يا ودي، قال لي انا سما نجيك direct ونهضر معاك direct. قال لي تسمى، قال لي الا تاخذ رايي روح شوف équipe. قلت له معليش، قلت له بصح علاش؟ عطيني les raisons. قلت له انا طلعت قال لك يا رئيس ما يحبك. قال لي يا ودي جات من كاروف كان المدرب. كاروف قال لي يا ودي جات من الفوق، هما ديسيداو هكا. قال لي ايه، قال لي غدوه على 2 روح libérer libération. وين؟ parce que كاع يهضروا من الفوق، ما عرفناش وين la limite، كان غير ربي سبحانه، وين؟ قال لي قال لي demain، قال لي زعما شغل روح غدوه ان شاء الله للبيرو تيزي وزو. تدي les papiers تاعك وتروح. تشري، واش تدي؟ اه، شريت. تشري، ما تديش. زدت حطيت دراهم. إيه، هو يحاول هو ينحيك وزيد تشري. شحال خلصت؟ شحال خلصت la libération؟ 500 مليون. خلص 500 مليون. ساعة 500 مليون كي خلصتها يقولوا الراجل لو مريض ما عنده، خصو 500 مليون باش يوبيري. يقولوا باللي 500 مليون كي واسمو، كان في حديث على انك رايح لنصر حسين داي، يقولوا باللي يقولوا باللي تلاعبت بنصر حسين. كنت حنا نحضرها هذه. اه يا روح اهضرها. شوف، الحاجة الاولى، شبيبة القبائل ما كانش تهمها الوجهة كما كانوا يهموها الدراهم. 500 مليون الله يسهل. صح. تسمى ما يكزيج عليا الناد، ما يكزيج عليا هذه، ما يكزيج عليا هذه. لهم espace. espace، ديت له دراهم espace. هذا الاحتراف. ولا اسمح لي، دراهم شكاره احتراف. ما بالخف ندي شوية وقت. نولي للنهد. النهد انا رحت نيغوسيت في النهد وعلى trois fois ولا quatre fois وانا نروح عندهم، ما تفاهمتش معاهم. شفت مخروجي يا خويا، انا نشوف مخروجي، هذا football. صح. صح ولا لا؟ لا، يقولوا بلي تمسخرت بهم. ما تمسخرت بهم ما والو. انت هادو النهد، انت كي كنت عندك بعتني كيما حبيت انت، مليار و800 باعنا. مليار و800 انا ذاك. مال انا كي نولي كيما نحب اخي، logique. صح. يا خويا قيمني. دومونديت بزاف. معليش، دومونديت ما دومونديت، قيمني نجي. انا نهار هو باعني، نهار باعني هذيك المليار و800 وكان باع. Mais attends, هكذا répondre في la question جاوبها، d'accord؟ تفكري la question جمال بالعمري. Bon, Jamal Belamri international, c'est un bon joueur. Jamal Belamri مسفهمه اكد ال manager إنا كان ذا la lettre de libération ينو الساقي إلا الساقي يتاوي، donc الناس باش تستوي الساقي اولا غادي يدير من الساقي إنا كي bon كيني جيري غير على كل حال ال compte la JSK، mais تجاوبها parce que ترزا هذا شو قلان، parce que تنخدم نكوني le conseil d'administration، زرا هذا شو قلان. انت تمديتني ذكي دايور انت إنيك نكيني اروح غا le samedi، نكوني la JSK نسا des bonnes relations le samedi، mais finalement انت راح لسطيف. Déjà تاكي تمزورت ما تهضر جمال بن عم. Bon، ما عليناش. انت تورا ميدي بالحق تمديتني كيشفي غا مساكي يبدا un chèque هناك يا ودي، هناك يا ودي، voilà، الى قل الشكاكي الى قد la libération تمدي في الديار. انا اسمو شريف حناشي ناس يا ودي كما non يمكن الشكاكي بالك وزريالها. Bon، الناس يا ودي كيني او un chèque de banque. الناس زكا مسيو بالعمري ازكا مولا شغل فايما وين un chèque de banque. لا، راح تخمض ال virement à la banque، راح تخمض un versement à la banque برا قاروك. المهم يدير منك من ال compte. انك non، انك يا ودي تمدي كذا la libération يكرد ووال يكرد كني يكرد شوية ولكني 2 heures 3 heures يغالد يبود l'espèce.